أكثر صفة جذابة بالأنثى هي متعتها. أكثر شيء بينجذب الرجل للأنثى المستمتعة بذاتها، وهيدا الشيء بيتطلب إنه أنت يكون عندك جهاز عصبي متشافي بيسمح لك إنك أنت تفرضي سيادتك على عالمك الداخلي، تقدري تديري مشاعرك بشكل فعال. وكمان جهازك العصبي بيكون بنى مرونة نفسية كافية تيسمح لك إنك أنت تختبري المتعة، لأنه لما جهازنا العصبي بيكون مستنزف من الصدمات وتراكمات الأحداث السلبية اللي مرقنا فيها، ما بيكون عنده الوسعة أو القدرة لأنه يعطينا الشعور بالمتعة. أصلاً ما بيكون هيدا الشيء أولوية للجهاز العصبي. لما بيكون باستجابة الضغط النفسي، باستجابة الكر والفر، استجابة البقاء، بتكون المتعة هي مش أولوية لجهازنا العصبي، فما بيعطينا هيدا الشعور. ولكن ما تنسي إنه طاقة الأنوثة بتحطك بحالة من الحب والمتعة، فبالتالي لما أنت بتكوني بحالة من المتعة أنت بقمة أنوثتك، ولهالسبب أنت بتكوني جذابة جدا، لأنه الرجل بحب أنه هو يكون سبب لسعادتك، بحب أنه هو يضيف سعادة على حياتك. فبالتالي لما أنت بتكوني أنثى مستمتعة معناها أنت عندك الاستعداد لأنك أنت تكوني مستمتعة معه ومستمتعة بسببه كمان.